أنا اسمي سعد، وقسما بالله لا غازلت بنات الجيران ولا غازلوني. وش اللي كان يردنا علشان تفهمون الأمور؟ أنا شاهد على العصر وعشت الفترة هذه. البنات أول شيء كان يردحهم الدين والعادات والتقاليد، وفي حاجة مهمة، البنات كانوا يعرفون أنه مجتمع قليل، لو أشرت البنت إشارة عرفوا كل الناس اللي حولها، وتخاف تفقد فرصة الزواج. والشباب شهادة لله أنه كان فيهم نخوة في هذيك الفترة، وكانت بنت الجيران عندهم مثل الأخت وخط أحمر. الشيء الثاني كان يردهم الخوف من أهاليهم. ترى الأهالي زمان ما كانوا يرضون أي شيء على بنات الجيران أو على جيرانهم. والله العظيم لو عمل أي واحد منا أي شيء مع بنت الجيران ولا مع جيرانهم، إن أبواننا يضربوننا ضرب ما تتخيلونه. إذا كان مؤلف المسلسل أو المشاركين فيه عاشوا الفترة هذه وعاشوا الحاجات هذه، فلا يعممونها على المجتمع السعودي. هذه أمور خاصة فيهم. وأنصح كل أب وكل أم، أبعدوا أبنائكم عن هذه المسلسلات، والله إنها أخطر من الأفلام الإباحية.